اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجمال الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجمال الخلائق تشهد لجمال الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجمال الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا رزقا جميلا رزقا جميلا اللهم ارزقني رزقا جميلا اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا خير الرازقين يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني اللهم ارزقني اللهم ارزقني رزقا جميلا اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا الله يا رازق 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 يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا رزقا جميلا اللهم ارزقني رزقا جميلا
اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا
تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا طيبا رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا
جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا جميلا تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله اللهم ارزقني رزقا جميلا تشهد لجماله الخلائق تشهد لجماله الخلائق كلها يا خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله